دوك يعطيوك اختي اللي حبيتي. 45. 45. اصبر اصبر اصبر، غير قلب لي هذا كيما راهو، هذا غير قلبو كيما راهو، اقلبو قلبو اقلبو كيما راهو صافي. ها اقلبو كيما راهو. هذا خاطي، غلطوني في الموضوع. هذا ديرو 40,000، والله خليه يديرو 40,000. من بعد نروح بدلي. اصبري مال. يا غلطت، يا عطاني نمر اخرى. شوفي الاخرين قولي باش نديرها. حسبي نبدا كاينه صابر فيها. اهلا اهلا رومانه، اهلا. قاعد نهضر. اهلا اهلا، على السلامة. ايش رايك؟ اصبر، ترى مثل خوك يسوق، مثل خوك يسوق، راك عارف يسوق. حمود يا روح كمل معاه. مازال تلعب بارير. جيب كلش، هبط كلش، دير لي كل امور مع خوك. جيب لي باس لهنا، جيب لي كلش، جيب لي لهنا، جيبو لهنا. ايه جيب لي حبه اللي راكبو، جيبو براس. لومبا روبا، وين روبا؟ قد العمر العجوزة ما كانش، والله ما يسعاو، هو ما كانش. بيه راني حالة. راني قاعد نضرب. حاجة واش راكي؟ صح لاباس الحمد لله. روبا هاد والله تاع ما جبناش الروبا طول. والله يا مخلوق انا شوف كي ما يطلعليش ال live وما نديرش les commentaires، صدقوني يا خاوتنا، صدقوني يا خاوتنا ما يعجبنيش ال live طول، اقسم بالله ما يعجبني ال live كي ما نلقاش les commentaires وما نلقاش ال live ما يطلعليش، صدقوني يا خاوتي ما يعجبني ال live، اقسم بالله ما يعجبني. هاي سلام خويا، جينا قبيل وقلت لنا غدوه نجيب السلعة. علاه خويا جبنا السلعة وقلت له شكون اللي قال غدوه نجيبوا السلعة؟ لا العشية. ايه حنا في رمضان راه يتبدل التوقيت تاع السلعة اختي الكريمة. زوج 25 مدام، زوج ب 25، 12500. حنا السلعة تقريبا من يدخل رمضان نجيبوها غير العشية كيما نقولوها، ورا 12، ورا 12 من ذاك ورا الفطور. الحاجة اللي نقدروا عليها رانا نديروها. كيما البارح خلاص السلعة تاع 250 هذيك ديكلارينا البارح في الليل على 12. كيما خلاص ديكلارينا باللي خلاص ما نشقيوش الناس. خويا العزيز ولا اختي العزيزة، حنا ما نشقيوش الناس هكذا. تخلص حاجة نقولوا خلاص، نديكلاريو à l'avance باللي راهي خلاص. كي نعودوا رايحين نجيبوا حاجة نقولوا رايحين نجيبوها اللي نكونوا نعلموا باللي راهي كاينه، واللي نكونوا نعلموا par exemple ماناش على بالنا est-ce que كاينه راه مش كاينه، نقولوا باللي ما نعرف لا تكون ولا ما تكونش. هكذا خاوتنا بربي ان شاء الله الصدق والمصداقيه كيما نقولوها. حاجة كي تكون كاينه راهي كاينه، حاجة كي تكون ما كانش ما كانش، وحاجه كي تكون راح نوفروها رانا نقول لكم بلي راح نوفروها، و normalement كم تعرفوا العقلية هكذا خاوتنا، وتعرفوا ال mot de passe وتعرفوا الكود وتعرفوا تعطيم الاسعار. المهم خاوتنا نبداوكم على بركة الله بالحاجة ونجيو هكذا، خاطرش راهي كاينه مخلطه شوية، كاينه شوية سلعه من هي، كاينه السلعة منا. جبت كلش من ضمن. كاينه كيما نقولوها شوية فخار تاع تونس، دخلنا شوية فخار، جبنا لكم الشوب هذا ثاني تاع تونس تاع حليب. الله غالب الشوب تاع الحليب تاع la Chine هذا تاع السيراميك عادي يدير 40 في جملة. جبنا لكم الحل، جبنا لكم الغرفيه، هاي الغرفيه دوك تشربوا الحليب، تشربوا اللبن، تشربوا الكيزوز، تشربوا التاي. جبنا لكم الحل، دعيونا دعوه الخير برك. المهم هذا رانا جبنا كيما نقولوا غير عينه برك، زوج كراطن هذو راح نسيو بهم هكذا خاوتنا. غدوه ان شاء الله غير غدوه تلحقنا quantité كبيرة باذن الله من الفخار هذا، داخلتنا منه بربي ان شاء الله quantité كبيرة هكذا خاوتنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. او منا فرغتو كلش، منا مبقى والو. المهم راهي خالوطه جماعة، الروبه تاع 37 نفر راهي كاينه خاوتنا، تلبس من عام حتى 6 سنين، من عام حتى 6 سنين. دوك نعقب لكم من هي. الفراس عمي خير الدين ريقلتوه، الفراس ريقلتوه. ها اسمح لي تشوف انت حبه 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 من ركبت. voilà، زيدوا نعطوكم هنا خاوتنا ال presse، جبنا لكم ال presse 6 6 165 الف. هذا 6 هاو الحجم تاعو كي داير 165. عندنا ال trois تاعو 145 الف، وعندنا ال neuf عندنا ال neuf راه 12، هذا ال neuf، استغفر الله، ال neuf 205 الف. هاو كي داير خوتنا، هاو المقعد تاعو ركب à peu près راكب باهي باهي بزاف. المهم ال presse خاوتنا راه متوفر، كاينه la quantité. بارك الله فيك عمي خير الدين، ربي يحفظك. بسم الله، نجيكم منا وروح لي خالتي. صباح الخير، واش راكي؟ لاباس؟ ربي يبارك فيك، ربي يعيشك، ربي يبارك فيك وربي يعيشك. معليش خالتي، شوفي معايا مليح، 6 ب 85 الف، 6 ب 85، هذا ما كان. ها 6 ب 85 الف، ها والله يبارك مخدوم fini، on dirait céramique. voilà، هذا 6 ب 85. شوف الحبة ب 15000، اللي تدي حبه ب 15000 و6 ب 85000. هكذا خاوتنا العزاز، 180 برك، 180 خاوتنا. طاجين تاع 10000 هذا كيما على بالكم رانا كل يوم نجيبو منه، لا علينا. المهم خاوتنا راهو متوفر، ال quantité راهي كاينه، ال quantité راهي كاينه. السعر تاعو خاوتنا هذا غير دز دوسة برك، 10000، هذا ما كان. زيد عاودنا وفرنا لكم ال service تاع اللبن تاع 165 الف، هذا 165 وشني روعه وما شاء الله. هذا 165 تاع jus تاع اللبن، ديري وين حبيتي يا مدام، ديريه وين حبيتي يا مدام، يا مدام، وديري l'affaire عن تحطيم الاسعار. شوفوا شوفوا الله يبارك، شوفوا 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 الله يبارك، شوفوا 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 الله يبارك، شوفوا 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 السومه يا خاوتنا، السومه قداه؟ 25000، 25000 هذا 25. وعندنا اللي مشرشف هذا هكذا منا ب 30000 فقط. هذا جايكم العيد كبير ان شاء الله، جايكم كيما نقولوا ورا العيد الشخاشخ تاع عيش الله يبارك. المهم روعه وما شاء الله وخلاص. شوف فيه couleur وفيه هذا زوج، روح شوف دقيقة حمود يروح، وفيه هذا هكذا زوج. شوف الله يبارك، السعر تاعو غير 30 خوتنا. هذا زوج، زيد بدي troisième تاعو، voilà يعطيك الصحه. في trois couleurs خوتنا، هذو 30000، 30 هذا 30 30 65000 30 كيما يقول العجايز. انتم اللي تقولوا هكذا، انتم تقولوها. ها ارواحي لهنا، ما سمعتكش. 30 ايه ولفتوني، انتم اللي ولفتوني. قلت 30 و rose والعشيه، والعشيه خالتي الحاج السلام عليكم خالتي. العشيه العشية صباح على صباح صبحت في الكراج نحوس على القرعة تاع الكازوز تاع المامي، الكازوز تاع المامي. على واش سخفت؟ سخفت على كازوزه مامي قارص citron. والله قالوا لي كاين واحد في دوار السوق، هاني ديت له القرعة وقلت له العشية خلي لي 4 ولا 5، قال لي مازال ما بديناش نبيعوا. والله كيما نقول لك رحت لي الصباح صبحت والو، اسمع صبحت والو، قال ديت له القرع قلت له 5 citron، قال لي مازال ما جاش الكاميو. قلت له المهم انا قلت له العشية ورا العصر قلت له نجي نردك عليهم وخلاص. المهم خاوتنا 30000 قلنا لكم، هذا 25 25. قسنطينه تمتم بعدا او تمتم بعدا بك، راهم غايبين على الانظار، راهم غايبين على الانظار، واقيلا اغلبهم رمضان. خالتي هذاك 25 برك هما تاع البرابش، هذاك الشخاشخ القصاع القصب، واش من قصب؟ ايه ما كانش خالتي والله ما يسع. خالتي واش نعطيك هذا؟ تدي هذا؟ ديت وحده كحلة. هذا واحد فريدة خالتي، هذا الملقطه. كاين ديت عليك ثلاث، هذا غير هذا المركب. هذيك حبه فريدة مدام، حبه فريدة. المهم خاوتنا كثروا لنا ال partage les commentaires، كثروا لنا les commentaires و partage، ما ديروهاش بينا، ما ديروهاش بينا. دوك نجي نعاود دوك نكملوا هذه منا، دوك نجيكم الاسعار تاعهم، نجيكم منا للنوار هذا في الدوار، النوار في الدوار. شوفي طلع ال live ورا وصل شي 220 و les commentaires هم تولينا 17 commentaire. لا حول ولا قوة الا بالله. اللهم ان كان سحرا فابطله، اللهم ان كان سحرا فابطله يا ربي. ابو بكر ابو جويرية مكيد لهنا، كش ما تهدر كش ما تقول خالتي يرحم والديك. ارواحي نقول لك، ارواحي خالتي جابك ربي، فكرتيني في بنك، بنك خالتي راهي خرجتني من رحمه ربي، راهي ناحي الميسان على جالو. رايح نحي، راح 6 تاع الصباح خالتي يصور المفور ويبعث لي المفور على 6 تاع الصباح. هذاك وين سحرت وخلصت انا، يبعث لي هو المفور، مفور طايب ذايب هكذاك، ويبعث لي في salade de fruits والمقروط، وهذه خيرات. هي هاني نقول لك خالتي، تحكمي في ابنك خالتي ولا نبلوكي؟ يا خويا صاحبك بصح دير. ما هكذا. انا في رمضان ما عنديش صاحبي خالتي، انا في رمضان ما عنديش صاحبي خالتي، حتى يفوت رمضان ونقلب صحابي تاعي صحابي. انا قد عاود تشوف، بديت تشوف. خاوتنا ابو بكر، ابو بكر، ابو جويريه، راك سمعت الوالدة واش قالت. المهم خاوتنا، ال vase هذا راه بحجم كبير، السعر تاعو قداه؟ 180 الف، 180 الف. زينوا الدوار. نعطي شوف، نعطي شوف، ما تشوف. وعليكم السلام دقيقة باك، سامحيني، ريحكم كيما راكم، ريحكم كيما راكم العزيز. 200، الله يبارك. وعندي انا، لا لا لا، حكم بها، معليش، هي مش مشكل. المهم خاوتنا، 180 عندنا هذا. قداش؟ 125. بعنا خطره فاتت شيخه ظن ديال انا ها 120 يا اخي، صابر، هاي 125 خاوتنا. كاين هذا 180، عندنا هذا، شوفوا كيف يجي خاوتنا بالنوار، هذا بالنوار، هاو كيف يجي هكذا، شوفوا الله يبارك كي داير ديكور هذا هكذا في الدخلة تاع الباب، في الدروج، الله يبارك، في ال hall، في الصالو، ديري وين حبيتي مدام، في الدوش، في الكوزينه، وين حبيتي ديريه مدام. هذا السعر تاعو خاوتنا 125 الف. وعندنا هذا خاوتنا، الموديل هذا هاو كي داير خاوتنا، هذا هكذا ما فيش النوار، جاي كيما نقولوا ريش برك. هذا السعر تاعو خاوتنا 95 الف، هذا 95 الف. راهو كاين، راهو متوفر، وكل يوم جديد مع عمكم بوزيد، كل يوم، كل يوم جديد كاين كل يوم. وشني هذه؟ 45 الف، هذه 25 الف، السومه ما تلقاها في حتى بلاصة هكذا. ويا دخلتي déjà وفتحتي كراط لهنا باش الصبح نفرغوهم. اروح نفرغهم، اروح سمعها اخويا، اروح فرغنا الكراط، نروح حتى مش جبدي شي اختي هكذا حتى نفرغوهم. ولي اختي العزيزة عليه دوك شوية ونعيطوك. اروح انت قاعد قاعد، اروح تشوف، فرغ لي ما تشوف الامورات، فرغ لي تشوف. روحي بنديروا لي ساعة اختي عايش، روحي قدام دوك يسلك عليك. روح العزيز، خالتي روحي تجيبي قدام، روحي تجيبي المهم، روحي لا نحصلك الباك نقول لك ما خرجتيش. لا راح يقولوا نلعبني. شوف العزيز، اردك عليه هذا، اردك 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 ما هنا بكا يدير هنا هكذا بك لي الساعة. خاوتنا الروبا تاع 20 mille، الروبا تاع 20 الف راهي عاودت توفرت خاوتي، الروبا تاع 20 الف راهي عاودت توفرت ب la quantité خاوتنا. هذه السومه تاعها قدا خاوتنا؟ 20 الف، 20، 20 الف. هذا مكان اللي تحب تدبر لها بوليرو ولا كيما نقولوها عفسه من الفوق. ها وين اني جاي، اني جاي طبسي هذه ديرها لي وحده، شوف كل حاجة وحده تاع ما تخلطش voilà. لو هذه كل اي normal في normal. هذه خاوتنا شوفوا قدا كنا نبيعوا فيها العام اللي فات خمسة. وين طبسي؟ طبسيه كي عاد صابر 30 ولا مشرشف ولا 25. خاوتنا هذه راهي باطل بلاش، السومه تاعها شوفوا معايا مليح خاوتنا، هذه كنا نبيعوا فيها ب 45000، هذه اللي بقات لنا من العام اللي فات. دوك تشوفوا الموديل تاعها، السومه تاعها 45، 45. المهم خاوتنا هذه راهي السعر تاعها السنة خاوتنا، normalement نبيعوها ب 55 في ال début تاع الصيف، حنا دوك راح نسولديوها 35000 تاع عيد خاوتنا الله يبارك، 35000. ال quantité راهي كاينه خاوتنا، ال quantité راهي كاينه. ولا نقول لك صابره صابره، هذه دني تشوف 30000، 30000، خلي الشعب يعيد على روحه. 30 30 30 برك، هذا ما كان. رحمة ربي خاوتنا ودعوة الخير، رحمة ربي ودعوة الخير، هذا ما كان. voilà نحي لي كريطان هذه منا تشوف، نحي لي كريطان هذه اللي ليستيها، هاي اللي كاينه يظل يحوش عليها. روح خرج لي تشوف، جبد لي دوك الروبه هذه، الروبه هذه شوفوا خاوتنا، روبه في ال coton. هذه كي نقول لكم روبه في ال coton يعني في القطن خاوتنا. شوفوا الله يبارك كي دايرة روبه تاع ميكي ماوس، شوفوا كي دايرة الله يبارك. اجبد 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 كلشي على بعضها، السومه فريدة كل هذه طيقه بالحجابه. عندنا ال ensemble خاوتنا هذه، شوفوا الله يبارك كي دايرة، هذه short و tricot، short و tricot. ردك هذا واش؟ ها هذه تاع هذه، هذه تاع هذه، معليش هي مخلطه. المهم دوك يجيو إيه تقدر العجيسه تقدر لهم، هي دوك يجيو يفرزوها يا رجل. اسمع اسمع، دوك يجيو يفرزوها خاوتنا. واش راني قاعد نجبد دوكا؟ راهي كامل 25000 complet، وكاينه الروبه ب 25000. روح اردك اردك هذيك مع الاخرى، زيد زيد يا جبنا منها الخطرة اللي فاتت quantité كبيرة والله غيديو الله يبارك بالرابعه بالخمسة. وهذه اخر كمية خوتنا، هذه اخر كمية. المهم خوتنا 25 قسنطينه. تم بعدا. شوفوا الله يبارك، هذه هكذا ب 25000، اقل سعر في الجزائر، اقل سعر في الجزائر، prix ما تلقاو في حتى مكان خاوتنا. الروبه خاوتنا هذه كما قلنا لكم 25000. خلي الناس كل تلبس، دعوة الخير خوتنا. هذه ثاني روبة، هات ميكي ماوس في ال gris، الله يبارك تهبل. 25 قسنطينة، تمتم بعدا 25 قسنطينة. شوفوا الله يبارك، كثرونا les commentaires خوتنا وال partage، les commentaires les commentaires les commentaires. شوف الله يبارك، شوف تهبل 25000. زيد ردك عليها المدني منها 25000. هات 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 هات، ما تخلي لي والو، ما تخلي لي والو والو والو. voilà c'est bon، حبس اصبرني تشوف، اجبد دوكا تشوف. لا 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 لا، اجبد اجبد، ما تهبش، اجبد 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 اجبد، روح ردك عليها 25 ثاني مع بعضها، كلش 25000، 25000. لا لا هذه ارواح تشوف، ارواح ارواح تشوف، ارواح تشوف، ارواح تشوف. هذه كل موديل فريدة تاعنا. السيد مسكين جاي يشري قاعد يعاون فيا، دوك يقول لك هذه ديرها منها، هذيك كدا قلنا ديرها 20 20000، 20 20 20000. ايه يا وليدي، مسنا الهبال يا وليدي، مازال المشكل مش تما، هو المشكل مازال كاين الخير اخوتنا، مازال كاين الخير الله يبارك. هذه 25 خوتنا، المشكل راهو مازال كاين الخير خوتي، مازال كاين الخير، كل يوم جديد، كل يوم جديد مع عمكم بوزيد. اروح اروح زيد، اروح اروح دي منا، اروح اروح، خرج الكراطه، خرج تاعنا، خرج خرج، طيش لي تشوف، طيش لي زيد، خرج الكراطه باش نفرغوا الساشيات. واش اللي اختي تدخلي تدخلي، روحي اختي، شوفي اختي تهزي حاجة حطيها فوق اختها برك على الاسوام. هذه ب 25، هذه ب 20، هذه ب 30، وهذه كي ب 25 ربع. وشنو هي 4 سنين اختي؟ شوفي والله ما نكذب، وين هذه تاع 30؟ هذه non، فيها عام عامين ثلاثه، فيها عام عامين ثلاثه. اروح علي تشوف من بوخي، شوف لا اله الا الله محمد رسول الله، نبينا ونصليو عليه عليه الصلاة والسلام. الحاج لحظة برك، الحاج لحظة من وقتك. تشوف وين هذه؟ نيويورك نيويورك نيويورك، خرج نيويورك مني، تشوف خرج خرج مني، هاتي يدي هاتي يدي، خرج لي نيويورك كل ديها من يدي، يدي من يدي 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 يدي. السومه قديه؟ 37000، 37000، اقل سعر في الجزائر، prix ما تلقاو في حتى بلاصة غير عن تحطيم الاسعار، غير عن تحطيم الاسعار. وعندنا هذه خاوتنا تلبس من 10 سنين، من 5 سنين ل 10 سنين. ها افتح لي تشوف سيريا هذه تاعنا، افتح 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 ولد عمي افتح. ها تلبس من 5 6 حتى 9 10، ها 10 11، من 11 تاعها ما تلبس 11 خاوتنا، تلبس 10 maximum. voilà افتح هكذا كيما راها، كيما راها، كيما راهي هكذا، اردك عليها كيما راهي، كيما راهي هكذا. ها شوفوا الله يبارك خاوتنا كي دايرة الروبه، شوفوا كي دايرة الله يبارك. السعر تاعها قدا خاوتنا؟ 45 45 45000. les couleurs فيها les couleurs بزاف خاوتي، هذه prix solde، prix solde. هاك les couleurs تاعها، حطي les couleurs تاعها مثل تشوفوا ولد عمي، حط صاي. هذه قلنا 45000. voilà ال quantité خاوتنا راهي كاينه، لا علينا. زيد افتح لي تشوف موديل من هذا، افتح لي هذه تشوف، افتح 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 الشمال خويا couleur اخر. voilà ها voilà très bien، باين بلي خدمت التجارة من قبل. ها والله الله يبارك، باين بلي تلعب neuf، كي شتك فتحت ال sachet خلاص عرفتك بلي راك تلعب neuf، تلعب gauche droite. مزروب شويه. مزروب برك، على بها قطعت ال sachet كذاك تما. ما ماكش خاوتنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا معايا مليح، coton خاوتي في القطن، كي نقول لك مادام في القطن يعني في القطن، تلبس خاوتنا من 6 سنين حتى العام. هاي مولاي عام وياك الله يبارك، مولاي عام ويلبس الله يبارك مع تحطيم الاسعار. السعر تاعها قدا خاوتنا هذه؟ 37000، 37000. ال quantité راه كاينه خاوتي، ال quantité راه كاينه ومازال كاينه ومازال كاينه الله يبارك. بربي ان شاء الله منا وانتم تلبسوا يخرج الصيف، يخرج الصيف لا علينا. هاك خرجي تشوف من هنا اختي 30000. سلكيه سلكيه الحانوت اللي من هي، حنا هنا نديروا live هنا نفرغوا فيه السلعة، ودوك شوية دوك العزيز اروح لي تشوف منا، اروح صابره دبر لي سله، عيط حمودي دبر لي سله، فرغ لي ال sachet هذه ولد عمي سامحني، قالت لك زوج خدمات وهزوا ساعة تهز على روح روح. اصبر اصبر، إيه ما عقبناش هذو معليش. البيجاما خاوتنا تاع 90000. بيجامه تاع 90,000 راهي عاودت توفرت خاوتي، وال ensemble تاع 65,000. شوفوا الله يبارك كي داير، هذه ensemble ب 65,000. عندك دراري ما عندكش؟ ربي يهديك. هذه اسمع، هذه ادي ما تندمش عليها، قول لي لا ما تندمش عليها. هذه ال tissu تاعها الله يبارك روعه، ال tissu تاعها روعه. بصح اللي حابة تشوف بها بالشورت، حط طرح لي تشوف تريكو ثم، طرح تريكو تشوف ثم، طرح في دار، طرح في دار، شوف شو الله يبارك، شوف طرح، شوف كيف قاعد الله يبارك. هذه كي نقولوا تلب، اسمع، تلبس لابنك الله يبارك حاجة خطيره. شوف كيف قاعد الله يبارك. السومه تاعها قد خاوتنا 65,000، تهبل الله يبارك، روعه وما شاء الله. les couleurs تاعها كامل مليح خاوتنا، les couleurs تاعها كامل شابين، les couleurs كامل شابين، voilà ماشي مشكل. عندنا l'ensemble تاع 50 خاوتي، راهي عاود توفرت l'ensemble تاع 50، les couleurs كي العاده. سامحني شوف ولد عمي، سامحني سامحني ابن عمي، شوف هز رجلك يمين، رجلك رجلك برك، voilà معليش. شوفوا خاوتنا 50 في ال ensemble تاع الترك، هذه المخيره خلاص. المهم راهي كاينه خاوتنا، راهي كاينه متوفره. ردك دوك عليها هذه، ردك ردك المدام، ردك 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 ولد عمي ردك. voilà voilà، كل يوم جديد صدقوني خاوتنا، ماني حابس عليها طول، كل يوم جديد حتى العيد ان شاء الله، حتى العيد ومن بعد من وراء العيد رانا نريحوكم 10 ايام ولا 15 يوم، parce que لا سنا رانا ما درناش ال repos في رمضان، ممكن ما خدموش 15 يوم الاولى تاع رمضان. هلا غالب الله غالب، الناس دومونداونا في التليفون في الاخر، قال لك لازمك تحل، لازمك هو اللي تفكنا عام السنة، والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. رانا قاعدين نلقطوا في دعاوي الخير. شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك السلعة كي دايرة، شوفوا الله يبارك السلعة كي دايرة، شوفوا الله يبارك السلعة كي دايرة خاوتنا. هذا يلبس cadet خاوتنا من ال huit لل 14، هذا تاع اولاد، هذا اللي يجي بال col هكذا، اللي يجي الموديل هذا راهو كامل تاع الصغار خوتنا. عندي حبات برك مش حاجة بزاف خاوتي، دوك نعطيكم العزيز، العزيز افتح لي تشوف هذا، ترتق ترتق ال sachet، ترتق افتحها، افتح ما تهبش ولد عمي افتح. عندنا تاع الرجال خوتنا ب 29، ما كاينش quantité كبيرة من تاع الرجال. دوك نقول لكم انا والله شريته على بعضها خوتنا، راني قادر نبيع هذا ب 80 تاع الرجال هذا، وتاع الولاد ندير له ب 50 كيف موالف، بصح انا لا لا انا شاري ولا غير هكذا كوري فريد مع بعضه. شوفوا الله يبارك كي داير، هذا يلبس M L XL خوتنا. شوفوا الله يبارك الخدمة تاعو، la finition كتان وكلش. السعر تاعو خوتنا على بعضها ب 50,000، 50,000. وشني كاينه حاجة خوتنا، دعوه الخير فقط، دعوة الخير فقط. ال quantité راهي كاينه quantité خوتي، عندنا même حتى ب les manches هذاك هو ب 50,000، بقاونا منو حبات. المهم مش مشكل. زيد ارواح تشوف ال sachet هذيك، هات لي برا، ركب السلة تشوف صابر، ركب ركب السلة نطرحو تريكو، هات هات هذيك خرجها برا تاعنا، خرجها برا عمي. شوف لا اله الا الله محمد رسول الله. سامح شو تيقال هذا 12,500 في دوم، ها خرج خرج برا فيه OK، ركب لنا لا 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 تريكو، روح خرج برا دوك نجي ندير له ال live. هاي انا جبدنا السلعة هاك حاج بها الله يبارك. هاي عمي هكذا زوج ب 25، دي واش حبيت، تحب تدي حبه، تحب نص، تحب زوج، كيما حبيت نبيعوا لك. العزيز هاي ناس 37 هنا خوتنا، راهو عاود توفر تاع 45,000 طبسي تاع الكاطو هذا 45، راهو عاود توفر. عاود توفرت لنا الريشة تاع 25 خوتنا تاع المكسرات، راهي متوفرة. ال quantité راهي كاينه خوتي، راهي كاينه وكاينه الكمية الله يبارك. تما كيما نقولوها الناس الكل، الناس الكل تحط الكاوكاو العيد هذا بربي ان شاء الله، الناس الكل تحط كاوكاو، كمية راهي كاينه خوتنا. السعر تاعو 25 بهيون، في الذهب باهي الله يبارك ما شاء الله. عندنا خوتنا هذا 45,000 وعندنا هذا 45 هكذا خوتي، 45 45 45. ليل الله محمد رسول الله. voilà normalement رانا خلصنا خوتنا، رانا خلصنا. نزيدو نفوتوكم دقيقة باك من هي نعطوكم خوتنا واش قعد لنا من تاع 250,000 هكذا خوتي. صبروا تشوفوا. السلام عليكم، السلام عليكم خوتنا، راهو ما قعد والو. ها واش قعد، ها هم اللي قعدوا خوتي. هذا واش قعد لنا من تاع 250,000، راهو ما بقى لنا والو. باه الناس ما تشقاش، الناس من الصباح هما يجيو ويروحوا ويجيو، لا غالب خوتنا والله يا خوتنا غير خلاص كلش. هو normalement خلاص البارح كلش، البارح خلاص كلش، البارح الحبات اللي قعدوا معلقين تهزوا الصباح كيف فتحنا مع الصباح خلاص كلش هكذا، باه الناس ما تشقاش. بارك الله فيكم. نزيد نعطيكم لهنا في الحوايج تاع الكاطو واش عندنا. اسمع. او الكوطه تاع 20000. السلام عليكم، اش راكم؟ بورفرف، سبحان الله. بورفرف جارتنا تا بكري، جارتنا تا بكري. قولها غير حالتهم بورفرف. تي كنت رقيقه. كنت صغيرة. اي كيف كنت تلعبي العشاء؟ والله غير لعبتي العشاء بالزبوق تاع الاخر. دوكا ما عدتش. ها صافي كوفي live، دوك نهضر غير. في ال live دوكا حكمتني في ال live، في ال live. صبري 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 بركز. والله اسمي كانت تلعب العشاء، كانت كي تشوفني تهرب تجري، تدخل تروح تجري. ايه كيف شو زيدتك مقطوطتي كبيرة؟ هي كبيرة. ايه با كيما تلعب تاعك هي. عاودي واش قلتي لي؟ شوفي كاين ب 30، كاين ب 25. خاوتنا هذاك 20000، هذاك 20 برك 20. اهلا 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 اهلا، على السلامه، صلاح ويلكم، لاباس؟ يا مرحبا يا مرحبا. تقول ما يجيش والله في رمضان. ايه انا صح، بالمرة في رمضان. ليه؟ البارح طاق ساشيات وذا. طيب عرفت. ما تجيش كيما انا. والله يا ابو العاس نقول لك يا عمي صنع en direct. en direct. هم يسمعوني. في اسم يا برك. بالاسم. بو العريس بو العريس 145. اسمع اسمع، امس بكري حاكم بكري، ما خدمتش ما خدمش ما بك انا رمضان تاعي وين. اسمع انا في براحة نجي في البوراك عندنا، والله كيما نحكي انا في سكيكدا نجي في les tartelettes، انا في بوش نروح نشري اللحم من الجبل. او الاخر احمد الشيكا وتعالوا ربي الشفاء او كعبك يمين. بس قول له قول له قول له انا بوشقوف، اللحم في بوشقوف، والله كيما نحكي. مدام c'est 145. خاوتنا هذا تاع المقروط خاوتي 5000 5000 5000. في les motifs بزاف، اللي يدي 3 ب 10000. عندنا هذه تاع عيدكم مبروك، هذه تاع عيدكم مبروك. سيسه بسكره، سيسه بسكره، ما تخلعنيش ما تخلعنيش. انا شعبانه خاوتي، درت حق من الخلعة ما تكسرت الاموال، كل خطره يكسرونا العجايز service، هم كسرونا كوكوطه. جوز طباخ. تقولش العجوز تقول ما واش قلت لكم؟ شي trois pièces اخا. طباسه trois pièces. والله ما عرفتهم، ولا دوك نشوفهم دوك نشوفهم سهلة. روحوا هضروا معاهم العجايز دقيقة برك. هذا 56 خالتي. خوتنا هذا عيدكم مبارك، فيه منا ومنا، يخدم لكم deux faces، منا موديل منا موديل. السعر تاعهم قدا خاوتنا 5000، 3 ب 10000. عندنا الموديل هذا 3 هكذا ب 15000، وعندنا هكذا يخدم لكم منا ويخدم لكم منا 4 ب 15000. يعني هذا اخر موديل خاوتنا، هذا موديل 4 الله يبارك، 4 ب 15000. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة فطوري. صحة فطوري، صحة فطوركم. هنا نقص بو العريس.